انتيا ناري يا لا زهر كي داير عندك. والله الا مشات عليا ال connexion، عطيت التليفون ورجعت شعلته. ناري يا لا زهر كي داير باش يقول لك. سير فقيه، هذا راه المكتب ديالها، سير فقيه. هذه هي الارزاق، هذه هي رزقك. الا كان تحت البحر يحضر، كان فوق الجبل يحضر. والله ما عرفتها واش هي، الا طلعتها غير هكاك، ما عقلتش على سميتها اصلا. انا كنقول 18 ال K راه ما يمكنش يقرا ال commentaire ديالي، عرفت؟ كنصيفط وصافي، قلت ما غتشوفوش مع les commentaires بزاف، وكنكتب لك رجعني. اش غتشوف؟ اش غتشوف؟ فين غتشوف؟ وسبحان والله تطلع، والله ما عارفك واش انت. انا سحبت لي، عرفتني، مكتاب مكتاب. لا الا غاجي توطيت. عاد تبقى فيا الحال، مشات لي ال connexion، ما قلت باش لقيت راجل. وقلت لك اشنا هي الواعره، ما قلت لك واش كيشبه لك وانت تمشي. والله لا مشات لي ال connexion وطفت التليفون وليت شعلته. شو تا هو عاد ارتاح. يا ربي. اسمع السي، اسمك الله. حمد. يا حماد. واه. السيدة راه ما عندهاش الوراق هنا في باريس، ما عندكش مشكل؟ ما كاينش المشكل، تفهمنا. المهم ملي كاينه في اوروبا احسن حاجه، راك عارف. هي كاينه في باريس، خدامه وكاريه وخالصه مكراتها ومقاتله مع هاد الزمان وما عندهاش الوراق، يعني باش تكون عارفه من دابا. ماشي مشكل داك الشيء. وشنو المشكل؟ المشكل هو باغي نتفاهموا. دابا هي عجباتك؟ صراحة عجباتني. الله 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 الله، وهو عجبك؟ ايوا راه طلعت la deuxième fois على مسبتو. الا الا ودي احمد. هذا يقول. ايوا نزغرتو السي الفقيه. يلا يلا، هذيك اللي صاحبتك اللي عزيزه عليك وتزغري شي تزغريته زوينة ثلاثة د المرات. السي الفقيه غير اللي لما نزغرت كاع باري جمعها. عاودي الثانية، عاودي الثانية والثالثة، الثانية والثالثة. الثالثة. او يا ربي. دي ال groupe، الله يحفظك اخويا، شكرا. شوف، قولوا لي، واش هاد قول لي انت والديك فين كاينين؟ كاينين في المغرب ودي السي الفقيه. واخا، وهاد الطريقة ديال الهضرة شحال غطول تبارك الله؟ ماشي بزاف، المهم غنهضروا الا تفاهمنا. ما بغيتش انا داك الشيء كاع يطول، حيت الحاجة فاش تتكون. شحال ناوي؟ شحال تقريبا ناوي ولا شحال ناوي؟ واحد 3 شهور، شهرين، بحال هكاك، المهم على. صافي، ما عاد تفوتش حتى شهرين 3 شهور. اه، داك الشيء اللي كاين ودي السي الفقيه. والوالدين ديالها هي كاينين هنا ولا في المغرب؟ لا، والدي راه كاين، انت والديك في المغرب ياك؟ انا من جيت كان الوالد ديالي حي وعندي خوتي هنايا، توفى الوالد والوالدة ديالي في المغرب. ايوا الا كتبوا دير فقيه من هنا للصيف ان شاء الله، على ما يدخل الصيف تحضر ان شاء الله في العراسيه ديالنا ودي السي الفقيه. عندك عاد دير لي بحال شي وحدين، عيطوا عليا هذا الصباح هذا، عيطوا عليا كيتغاوتوا، قالك عاود حكا ما حكا طلقنا. قلت لهم امتى طلقتوا؟ شحال بقيتوا مزوجين؟ قال 3 سنين. يا ولاد الحرام، يا ولاد الذين، ما عرفتوش عليا في العرس، ما قالوا لي والو، سدروا داكشي بيناتهم، حبيني وانا احبك، عيشوا الحب مع بعضياتهم، تبرعوا مع راسهم 3 سنين، جاو طلقوا، عاد جاو كيعيطوا عليا كيفرعوا ليا في راسي، لقى لي النحل. قلت لهم راه غتمشي ولا غنجلدك انت وياه. ما عرض عليش، انا العرس ما عرض عليش فيه، ولكن المشاكل يحضروا فيها الفقيه. اه، تحضر. عندك الدنيا تتبع. تتبع. عندك حتى ديري بحال كتعرض عليا انت تكون مساكين. لا حاشا، راك عارف العراسات ديال الاطلس تبارك الله. اه يا سلام. آه. هو شوف، هو واش غتهلا فيها؟ ضروري ان شاء الله. شكرا. نطلبوا الله ما يحشمناش، وكل واحد الله يجيب ليه ما تمنى. امين. ايوا شوفي، راه طيحك الله في ولد الناس، خاصك تحتفظي عليه. الله يحشمنا. تسمعي وعندك تبداي ما تحترميش. تحترمي ولا ما تحترميش؟ انا كاع ما يلقى معايا المشكل. عرفت، تبارك الله، حتى انا والله ودا السي الفقيه والله. ياك؟ والله واحد الانسان متفهم، زعما ماشي الدري دير ليه abonner، دير ليه abonner، يلا دير ليه abonner. درتي لي abonner؟ انا دارت له abonner من طلعت. اه، حتى انا صافي. خفت نعاود نهبط. غير شداتك جراتك. ايوا شوف، الله يسهل عليكم. سولها الفقيه من البلاد ديالها في المغرب. انا normalement بنت العرايش، بصح كبرت في وجده، بصح كبرت زاديت وكبرت في وجده، يعني ما الاصل ديالي من العرايش، بصح كبرت وزدت في وجده. مزيان، الله يجيب لها الصحة والسلامة، راه كلشي مزيان الحمد لله. يلا الله ييسر لكم الامور. شكرا السي السي الفقيه، الله شكرا يكبر بك، راك بزاف. عزيز وغالي. واش شكرا مبروكه. بزاف وتنشكرك. السلامه، الله يعاونكم، تبعي.